السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكمل عن الجمل المفتوحة. أول عندنا مثال 79 ناقص مربع يساوي 56. 79 ناقص مربع يساوي 56. باجي أول بعد من الستة للتسعة، 6 7 8 9، 6 6 7 8 9، كام؟ 3. هسا بعد من الخمسة للسبعة، 5 6 7، إذا كام؟ 2. نحل كمان مسألة، 68 ناقص مربع يساوي 34. بعد يا أول من الأربعة للثمانية، 4 4 5 6 7 8، كام؟ 4. بعد من الثلاثة للستة، 3 4 5 6، كام؟ 3. مثال 57 ناقص مربع يساوي 32. بعد من 2 للسبعة، 2 3 4 5 6 7، كام؟ 5. هسا بعد من 2 للخمسة، من الثلاثة عفوا، بعد من الثلاثة للخمسة، 3 4 5، كام؟ 2. نحل كمان مثال، 89 ناقص مربع يساوي 63. بعد من الثلاثة للتسعة، 3 4 5 6 7 8 9، كام؟ 6. هسا بعد من الستة للثمانية، 6 7 8، كام؟ 2. نحل كمان مثال، 45 ناقص مربع يساوي 22. بعد من 2 للخمسة، 2 3 4 5، كام؟ 3. بعد من 2 للأربعة، 2 3 4، كام؟ 2.